السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، فتح الله لكم كل أبواب الخير والفرح والسعادة والهناء وشفانا وشفاكم الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي جد سهلة سهلة و وخصوصًا يعني كنحتاجوها خصوصًا في هذا الوقت ديال البرد، وهي وصفة لعلاج السُّعال أو الكحة. كما كتعرفوا مع هذا البرد الشديد وسبحان الله في هذا فصل الشتاء كنعانيو بزاف لا الكبار ولا الصغار من السُّعال والكحة، وكنعانيو منها بشدة بشدة، وكنستعملوا أدوية يعني مختلفة، وسبحان الله يعني صعب الشفاء منها. اليوم أنا جايبة لكم واحد الوصفة اللي سهلة والمكونات ديالها موجودة في كل بيت، وهي وصفة ممكن يستعملها يعني يستعملوها الكبار، سواء رجال أو نساء وحتى الأطفال. بالنسبة لهاد الوصفة هادي غنستعملو فيها أول مكون موجود في كل بيت وهي زيت الزيتون، وكما كنعرفوا الفوائد ديالها كتيرة وخصوصًا للسُّعال. غناخدو واحد الكمية من زيت الزيتون، سواء كان كأس أو نصف كأس. هاد الكمية هادي غنستعملوها في هاد المكونات كاملين اللي غادي نقولو. غناخدو واحد الكمية من زيت الزيتون وغادي نضيفو لها العسل. وبالنسبة للعسل من الأحسن يكون عسل حُر، غنضيفو نفس الكمية، يعني إلا كنا كنديرو ملعقة نديرو ملعقة من الزيت، ملعقة من العسل، يعني نفس الكمية من هاد المكونات كاملة. إلا درنا نصف كأس نديرو نصف كأس، إلا درنا كأس يعني نفس الكمية. غادي نضيفو عصير الليمون أو الحامض، حتى هو غنحاولوا نعصروه وهو موجود ما شاء الله في هذا الوقت هذا. نحاولوا نعصروا نفس الكمية، وغادي ناخدو كمية عاوتاني نفسها من الماء، يكون الماء دافي، ونستعملوها مع هاد المكونات هادو. وبالنسبة كاين واحد المكون هو رابع، هاد المكون هذا اللي بغا يضيفو واللي ما بغاش يضيفو على حسب الرغبة. هو مكون جد يعني رائع للكحة وهو الثوم. بغيتو تضيفوه ما بغيتوش تضيفوه غير المكونات الأولى يعني كافية. غنشدو هاد المكونات كاملة وغنحاولوا ندمجوهم مع بعضياتهم، يعني ومن الأحسن يداروا في شي قنينة باش يصلح الخلط ديالهم، ونخلطوهم مزيان، يعني نحاولوا ما أمكن ندمجوهم مع كما كتعرفوا الزيت يعني صعبة تدمج، ولكن مع هاد المكونات هادو ملي غنخلطوهم مزيان غادي يدمجوا. في الأخير غادي نحصلوا على واحد السائل، هو سيرو، يعني بحال السيرو اللي كناخدو من الفارماسيان، غير هو دواء يعني طبيعي ما فيه لا مواد حافظة لا حتى شي حاجة. وهو المذاق ديالو يعني زوين وفي نفس الوقت طبيعي. غناخدو ملعقة في كل وقت، وخصوصًا في الليل حيت كما كنعرفوا السُّعال يعني كيشد علينا في يعني ملي كيبغي الإنسان ينعس كتشد عليه الكحة. غادي ناخدو يعني ملعقة في كل وقت، وكونوا أكيدين أنه دواء طبيعي وفعّال جدًا، جدًا، هو اللي كنستعمل أنا وكاع العائلة. وكنتمنى الوصفة تكون عجبتكم، وإن شاء الله بالشفاء والعافية لكل يعني المرضى، وتكونوا إن شاء الله استفدتوا، وإلى وصفة أخرى إن شاء الله. شكرًا على المتابعة.